السلام عليكم. دونك اليوم ان شاء الله غادي نديرو التكميله ديال الفيديو اللي فات. غادي نهضروا على لي كاركتيرستيك ديال لي رياكسيون سبستيتيسيون نيكليوفيل مونوموليكولير و سبستيتيسيون نيكليوفيل بيموليكولير. دونك اول حاجه غادي نديروها هي SN1 لا رياكسيون سبستيتيسيون نيكليوفيل مونوموليكولير. دونك نهضروا على لي كاركتيرستيك ديالو. دونك كما قلنا في الفيديو السابق لي كاركتيرستيك SN1 se fait en deux étapes. Donc, comme on a vu dans la vidéo précédente, la première étape est lente et conduit à la formation d'un carbocation par rupture de liaison CX. Donc, comme vous pouvez voir dans cette cas, المهم اللي خاصكم تعرفوه هنايا هو في هذه الحالة كيتكون لنا الكاربوكاتيون انطلاقا من لا rupture ديال لا liaison CX. شنو هي لا liaison CX؟ هي لا ليزون ديال لالوجين مع الكربون. كتهرس ديك لا ليزون، كيخرج لالوجين كيدي مع واحد الالكترون، دونك كيخلي لنا الكربوكاتيون، لا فورماسيون دان كربوكاتيون. لا دوزيام ايتاب كتكون رابيد et correspond à l'attaque du carbocation par le nucléophile présente. Donc هذه كيطرا فيها l'attaque ديال النيكليوفيل. ندوزو هنايا c'est une réaction non stéréospécifique. علاش non stéréospécifique؟ دونك ما كيعطيناش واحد ستيريوزومير محدد، دائما كيعطينا كيكوندوي ان ميلونج غاسيميك، كيعطينا ميلونج غاسيميك. سي لو كاربون اتاكي اي اسيميتريك بطبيعه الحال. دونك هذا في الرياكسيون ا SN1 كيعطينا ميلونج غاسيميك. داكشي اش كنقولوا ليه نون ستيريو سبيسيفيك. عقلوا على هاد الكلمه هادي. دونك هاد الكلمه هادي مهمه، نون ستيريو سبيسيفيك مهمه، خاصكم الا شفتوها في ليكزام ولا شي حاجه. دونك غادي نعرف ضروري هاد الرياكسيون هذا SN1. Donc la réaction est monomoléculaire d'ordre 1 car la vitesse ne dépend que de la concentration de substrat. Monomoléculaire يعني متعلق قال لك غير بلا فيتاس ديال الكونسونطراسيون ديال لو سبسترا. دونك كيما تشوفوا هاد لا فيتاس هادي على هاد الشكل يقدر يعطوها لكم في ليكزام في كتساوي ك مثلا، او المهم كاين عندنا واحد التركيز تمايا شفتوه. دونك كاين عندنا ديك ك، دائما هاد ك هادي راه كاينه بالنسبه للتركيز. الا كان فيه واحد التركيز راه SN1، الا كانوا فيه جوج SN2، جوج ديال التراكيز. ها لو ميكانيزم راه كنا درناه في الفيديو قبل. دونك كيما كتشوفوا هنايا كتمشي لينا لا ليزون هي الاولى، كيمشي لنا البروم. شوفوا تمايا هنا ناقص البروم موان، كيمشي البروم كيتشكل لينا لو كاربوكاتيون. عاد من بعد كيطرا لاطاك ديال الكربو النيكليوفيل عفوا. دونك الا لاحظتوا الكربوكات النيكليوفيل كيقدر ياتاكي من هاد الجهه اولا من هاد الجهه. داكشي اللي كينتج عنه انه كيعطينا ميلونج غاسيميك، يعني يقدر يعطيك 50 المهم 50% R و 50% S. ندوزو دابا لا سبستيتيسيون نيكليوفيل بيموليكولير SN2. SN2 قلنا لو SN2 se fait en une seule étape اللي هي دائما هذه كتكون فيها واحد ليطاب. اشنو كيطرا ديريكتومون؟ كيجي النيكليوفيل كي اتاكي فلوبوزي ديال لالوجين، كيخرج لالوجين ديريكتومون. دونك سي اون رياكسيون ستيريو سبيسيفيك. رياكسيون ستيريو سبيسيفيك. دونك الى لاحظتوا SN1 نون ستيريو سبيسيفيك، SN2 ستيريو سبيسيفيك. اشنو هي ستيريو سبيسيفيك؟ يعني كيعطينا واحد ستيريو ايزومير محدد qui conduit à une composée avec une seule configuration absolue. يا إما S يا إما R. si le carbone attaqué est asymétrique بطبيعة الحال. دونك إلا ما كانش عندنا الكربون اسيميتريك ما نهضروش على الكونفيغوراسيون ابسولو. مزيان. لا رياكسيون بيموليكولير car la vitesse. شوفوا لا فيتاس هنايا، la vitesse dépend de la concentration du nucléophile et du substrat. إلا لاحظتوا كاينين جوج ديال التراكيز، nucléophile و substrat. دونك حاولوا تفرقوا ما بيناتهم بهادو. دونك الا شفتوا هاد لا فيتاس في التمرين او سميتو غادي نعرف بان لا رياكسيون هو SN2.
مزيان. ها الميكانيزم رياكسيونيل ديالها. دونك كتلاحظوا ان لو نيكليوفيل جا في لوبوزي. لو نيكليوفيل هو اللي كياتاكي في الاول، ماشي بحال سميتو تا كتحيد لا ليزون سي اكس اولا سي هنا مع البروم، كتحيد هذيك لا ليزون كيخرج لنا البروم هو واحد الالكترون ديالو. كيبقى لينا دونك بحال قلتي مرحله واحده كي اتاكي هذا كيخرج ديريكتومون. دونك كيعطينا ان سول ستيريوزومير، ها هو لو نيكليوفيل هنايا والكربون الميثيل اش او تي، ان سول ستيريوزومير.